اهلا بيكم. دي اول حلقة لينا في برنامج على تليجرام عشان نعلم اللغة الصينية، وهنبدأ بأول كلمة معانا وهي ني خاو و تياو. على سبيل المثال ني خاو و تياو خايفون. ني خاو و تياو خايفون. ني انت، خاو معناها اهلا او جيد، خاو معناها جيد، فني خاو معناها اهلا. و انا، تياو ادعى او اسمي، فني خاو و تياو اهلا انا اسمي. انا اسمي بالصيني خايفون، ده اسمي. ده اسمي عشان في مدرسة صينية كانت هي اللي ادتني الاسم دوت. ف ني خاو و تياو خايفون. 我是你们的老师，我是你们的老师. و انا، ش اكون، ني انت، من كلمة تستخدم للجمع، ني من انتم. د د معناها حاجة ملك ليكم. لما اقول د معناها حاجة ملك ليكم او حاجة ملك ليا، تعود على الشخص اللي قبل الد. يعني لو قلت وده حاجة ملك ليا، ني حاجة ملك ليك. احنا لسه متفقين الو معناها انا، ني معناها انت، وده حاجة ملك ليا، ني حاجة ملك ليك. فالد معناها حاجة ملك للإنسان اللي مذكور قبل الكلمة. لاوش معناها مدرس. ف 我是你们的老师، انا اكون معلمكم. هنتعلم في الكورس دوت اللغة الصينية، هنبتدي من الصفر. هنتعلم اول حاجة الارقام، هنتعلم نكتب من صفر ل10. كده نبدأ نتعلم على الكلمات الأساسية زي أنا، أنت، أنتم، وهكذا. الكلمة الأولى معانا النهاردة هي لين. لين صفر، لين. الكلمة التانية معانا هي إي. إي إي. الكلمة التالتة معانا هي R. R R. كلمة بعد كده معانا سان. سان سان. إي يعني واحد، R يعني اتنين، سان يعني تلاتة. الكلمة اللي بعد كده س. س س. الكلمة اللي بعديها وو. وو وو. الكلمة اللي بعدهم ليو. ليو ليو. بعد كده تي. تي تي. الكلمة اللي بعديها با. با با. الكلمة اللي بعدهم تيو. تيو تيو. الكلمة الأخيرة معانا ش. ش ش. في فرق ما بين كلمات لما أقولها بنغمات مختلفة. زي مثلا احنا عندنا في العربي عندنا فتحة ضمة كسرة. الكلمات لما بنقولها بلهجات مختلفة بتدي معنى مختلف. يعني زي مثلا لما اقول لك حاجة مثلا بلهجة عادية او حاجة بلهجة سؤال. يعني انا يعني مثلا اقول لك ايه، معاك قلم، غير لما اقول لك معاك قلم. يعني دي جملة انا بقول لك انت معاك قلم، غير لما اقول لك معاك قلم كده انا بسألك. اللهجة بتغير بمعنى الكلام. فبالتالي احنا عندنا 4 لهجات. عشان احنا بنتعلم اللغة الصينية عندنا 4 لهجات. زي العربي عندنا فتحة ضمة كسرة سكون. لا، احنا عندنا في الصيني عندنا 4 لهجات. اللهجة الأولى، اللهجة التانية، اللهجة التالتة، اللهجة الرابعة. تعال ناخد سؤال. على سبيل المثال عندنا كلمة فان. فان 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 فان. دول 4 نطق مختلفين لنفس الكلمة. فان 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 فان. أول واحدة لها زي ما تقول كده حتة واحدة ما بتطلعش فيها. فان فان. تاني واحدة بتطلع صوتك فيها. فان فان. تالت لهجة معانا فان فان. رابع لهجة معانا فن فن.
خليني اقول لك حاجه، اللهجات ديت عشان ما تتعقدش من اللغه، اللهجات ديت مش مهمه قوي، علشان لما بتتكلم صيني، بتتكلم مع الصينيين انت بتتكلم بسرعه، فبالتالي اللهجات ما بتبانش، ولكن معنى الكلمه بيبان من الجمله. يعني لما نحط الكلمه في الجمله تقدر تقول معناها ايه او تقدر تفهمها. فاللهجات مش مهمه قوي، يعني انت مش هتفضل تقول فان او فان كده، لكن انت هتتكلم بسرعه وهتتكلم عادي. ولكن انا بحب افهمك فكره اللهجات علشان ده اساس انت هتبني عليه، لان انت ممكن تحتاج الموضوع دوت في يوم من الايام، وساعات هتضطر ان انت تتكلم باللهجه ديت او بالنغمه ديت في بعض الاماكن. ف ديت اللهجات. فان معناها مربع، فان معناها بيت او بيت. فان زار، فن انك تحط حاجه. تمام. احنا كنا بنتكلم على النغمات، ونبدأ بقى في الموضوع اللي بعد كده، واحنا نعرف نفسنا ونسأل حوالينا. ممكن اقول و، انا. ني، انت. تا، هو. تا، تا. تا是我的朋友，تا是我的朋友. هو يكون صديقي. تا هو. ش يكون. و انا. د حاجة ملكي. و ده حاجة ملكي. بانيو صديق. تعشيو ده بانيو، ده صديقي. تا ممكن برضو تيجي بمعنى ولد او بنت، ولكن بيختلف في الرمز. اللغة الصينية ما فيهاش حروف، اللغة الصينية بتتكون من رموز. مش عايز حد يسألني احنا ليه ما بتاعش حروف. اللغة بتتكون من رموز، كل كلمة بيكون رمز معين. فاتفقنا على كلمة تا ممكن تيجي معنى ولد وممكن تيجي معنى بنت. تمام تمام. تا شي شي، تا شي شي. تا هو. ش يكون. شي او شوي، هما الاتنين بنفس المعنى ولكن بتختلف على لهجة الناس. في ناس بيكون في بكين، دي عاصمة الصين، وفي ناس بيكون من مناطق مختلفة بيقولوها بنطق مختلفة، زي عندنا كده في مصر في بعض الكلمات بنقولها بلهجات مختلفة. شي او شوي نفس الكلمة، معناها مين. تاشي شوي او تاشي شي، ده مين. ممكن برضو تسأل على نفس السؤال بس بمعنى مختلف. نيرينشي تاما، نيرينشي تاما. ني انت، رينشي تعرف، ولكن رينشي معناها تعرف بس بشكل عام، مش بتعرفه بتفصيل مفصل. يعني لما اقول لك تعرف الشخص دوت، يعني مثلا سمعت عنه قبل كده، عارفه، حتى يعني وقفت قبل كده اتكلمت معاه قبل كده، مش عارفه ولكن بشكل عام. لكن لما استخدم الكلمه ديت مش معناها ان هو صديقك خالص، معناه ان انت تعرفه ولكن بشكل عام. فنيرنشي انت تعرف، تا هو او هي على حسب انا بتكلم عن مين. ما كلمة معناها السؤال. ما برضو ممكن تستخدم كشتيمة، فنخلي بالنا واحنا بنقولها. الكلمة دي تتقال في آخر الكلام عشان تقلب الجملة سؤال. نيرينش تاما، ني ما. ني خوي، ني يعني انت جعان. ما هي سؤال. ني ما، ني انت جعان. جعان. لا كلمة بتحول الجملة لفعل ماضي، كلمة بتحول الجملة لفعل ماضي. تمام. آم، هنشوف برضو احنا عندنا أمثلة تانية. احنا كده عدينا 10 دقايق، فدي الحلقة بتاعت النهاردة. اشوفكم بكرة اشوفكم بكرة ان شاء الله. انا حبيت ان احنا نبدأ اني اكلمكم على جمل، لان انا اعتقد ان افضل طريقة لتعلم لغة ان انت تحفظ جمل، واكتر جمل مشتهرة، فبالتالي انت تقدر تعبر عن نفسك مش بالكلمات خالص. الفكرة ان احنا عشان نتعلم لغة ممكن نتعلمها من 3 ل6 شهور بالكامل ونوصل لمستوى الاحتراف ان شاء الله. هنحتاج ان احنا نعمل شوية حاجات. اولا ان احنا نتفرج على افلام، انت ممكن ما تفهمش حاجة ولكن تفضل تسمع، وده هيمرن عندك مهارة السمع، الليسننج. تمام. هتفضل تسمع افلام واغاني. ممكن برضو ارشح لكم بعض الاغاني او بعض الافلام او بعض الابليكيشن على التليجرام. ممكن برضو دي هتساعدنا ان احنا نمرن مهارة الليسننج، ان احنا نسمع. الرموز اللي انا هنزلها هتحاول تكتبها
هنزل لكم برضو ابلكيشن يساعدكم ان انتوا تكتبوا الرموز ديت بشكل مفصل، او يخليكم تعرفوا تكتبوها بشكل افضل. الموضوع هياخد منك نص ساعة يوميا عشان برضو ما تنطوش وتزهقوا. حاجة كمان، ده هيمرن عندكم مهارة رايتنج او الكتابة، عندنا مهارة الريدنج او القراية. وهنزل لكم ان شاء الله قريب قطع هتفضلوا تقروها وتحاولوا تفتكروا الرموز من نفسكم. برضو هنحاول ان احنا نلجأ لبعض الطرق المسلية زي الالعاب، لان انا اعتقد ان واحدة من افضل الطرق لتعلم اللغة برضو الجيميفيكيشن او التلعيب، او مش عارف اترجمها بالعربي، اللي هي ان احنا نحول الطريقة لطريقة مسلية، اللي احنا نخليها فيها العاب ولا غيره. فهنزل لكم بعض القطع وانتوا تحاولوا برضو تقروها وتترجموها وكده هتقدروا تمرنوا مهارة الريدنج او القراية. فاضل لنا اخر مرحلة وهي التوكينج او الكلام. حاولوا تحفظوا الجملة ديت عشان تعرفوا تعبروا بيها، حاولوا تتمرنوا كتير، وان شاء الله ممكن نعمل ميتنج على زوم بحيث ان كل شخص يتكلم الكلمة ديت او الجملة ديت ويتكلم شوية، بحيث ان احنا ننمي عندكم مهارة التوكينج او الكلام. وبكده انت عرفت تنمي الاربع جوانب من اللغة، وبالتالي انت حصلت على اللغة سواء من جانب الكلام او من السماع او من الكتابة او من القراية. وده كله هيحصل ان شاء الله لما تعملوا الحاجات اللي انا قلت لكم عليكم. هنزل ان شاء الله كل يوم 5 ل10 دقايق حلقة عشان ما نطولش عليكم تزهقوا. مطلوب من حضراتكم نص ساعة في اي يوم في اي وقت تكونوا فاضيين فيه تشوفوا الحلقات. هننزل ممكن قريب امتحانات. الامتحان انا مش هصححه، هنزل الاجابة، ولكن الامتحان هدفه ان انت تشوف انت وصلت لمستوى ايه. اتمنى ان انا كنت ساعدتكم، اتمنى ان انا اقدم محتوى مفيد، وشكرا جزيلا على حلقة النهاردة. اشوفكم بكرة ان شاء الله.